عرفتو قلبي كيضرني بزاف والله. عييت، جو سوي فاتيكي، عييت. نقول لكم واحد الحاجه، يا ربي تسمح ليا، يا ربي ومسامحه اي واحد درت لي شي حاجه عن قصد ولا عن غير قصد. جو بونس كو بقوه لا بور وبقوه هادشي en 2020 و 2021 22 جي في بوكو ديغور. الا رجع بيا الوقت في الوقيته ديال المشاكل ديالي اللي صلحت شي بشي اللي ما كانش خصني نصلحها، ما كانش خصني نصلحهم بشحال من حاجه، انا نعطيكم دي كونساي. soyez honnête، ما تكذبوش، ne cachez pas un truc. باسكو انايا نقول لكم واحد الحاجه، انايا دابا هاد العام ونص عشت الوبله ديال 2016 بلا من، وكاين الوبله ديال 2026 اللي باقي عندها، اللي باقا جاره المشكل من 2020، مي كنحاول ننساه، كنساه وكنعيش بحال ما كاينش داك المشكل. الوغ كو نو، جو دوفي نبدا بداك المشكل باش نقدر نعيش عشت حاجه ماشي في وقتها. ça m'a fait beaucoup de mal, beaucoup de mal. Pourquoi je partage ça avec vous? pour que ما ديروش نفس l'erreur. ملي يكون عندكم شي مشكل خرجوا في المشكل وعرفوا شنو هو المشكل وكونوا honnête، soit avec les gens، soit avec le problème، soit avec l'entourage، soit avec اي حاجه. ما ديروش l'erreur ديالي. الا وقع لكم بحال المشاكل اللي وقعوا لي انايا، كل سوا دو فيولا داكشي كامل، سيروا عند لي بارون ديالكم، سيروا عند خوتكم، سيروا عند شي واحد قريب لكم، ما تخليوش داكشي، ما تكبتوش داكشي. واخا حنا في واحد لا سوسيتي، مي لا سوسيتي حنا تنطوروا كيف ما انايا هزيت لفمي اول مره وقلت لكم جو سوي ادوبتي، كيف ما دابا انا هزيت فمي وقلت لكم هادشي. انا كنقول لكم الحقيقه، كيف ما كنقول لكم انني جي كومي بوكو ديغور دون ما في. moi je suis pas un ange et je suis pas oui peut-être que je suis victime داكشي اللي وقع ليا، mais je suis pas victime sur certaines choses. je peux pas زيد نقنابل باسكو mon entourage من قبيله وكيعيط ما كنجاوب حتى شي واحد. Mais moi aussi j'ai fait des erreurs. Moi aussi أنا إنسان والإنسان كيغلط. Mais la seule chose que je vous demande c'est que soyez honnête. Soyez honnête، ne faites pas des erreurs. كونوا الوبله ديال 2016، حيت الوبله ديال 2016 كانت زوينه وتوحشتها بزاف. هذيك الوبله ديال 2016 توحشتها بزاف فريمون، توحشتها بزاف. هادشي ضرني بزاف. Ça va être ma dernière vidéo. Je vais faire une pause. ما قادة ندير والو دابا، بغيت نلقى الوقت راسي. مسامحة، سمحوا لي الا درت لكم شي حاجه عن قصد ولا عن غير قصد، الناس اللي كنعرفهم والناس اللي ما كنعرفهمش. ويا ربي تعاوني، حيت عييت بزاف، عييت. لبنى اللي فاتيكي، لبنى اللي épuisée، والله اللي épuisée. لبنى عيات. المهم سمحوا لي وبسلامه.